خرج الطبيب عبد الرزاق هفتي الطبيب السابق الخاص بالمنتخب الوطني المغربي، وصرح تصريح فيه نوع من الهجوم على المدرب وليد الركراكي، وطبعا كان فيه قلة احترام صراحة تجاه وليد الركراكي. طيب يا دكتور أنت 30 سنة دكتور المنتخب، ما هاجمت بخصوص طبعا سايس، مشاركة سايس حتى خليلوفيتش او خليلوفيتش المدرب كذلك. عبد الله تصريحه وتوبيخه للمدرب غلط، خطا الكلام. اليوم الجمهور المغربي عارف شو مع قيمه المدرب الركراكي، عود رجع الفريق للواجهه، رجع المنتخب وقيمه المنتخب المغربي اللي خلى المنتخب اليوم المغربي رابع العالم. عبد الله بالركراكي الكلام هذا كلام مستفز من الدكتور بامانه، صحيح، وكلام خارج عن اطار الرياضه، كلام تصريح طيب صراحه مخفي محل غير موفق. نعم صحيح، لان وليد الركراكي ليس اول مدرب اشرك لاعبين غير جاهزين صحيا. خليلوفيتش اشرك سايس ضد مصر كاس افريقيا. يكون اخطا عبد الله، لكن ليش هذا الهجوم يا دكتور الان؟ ليش هذا الهجوم يا دكتور ضد وليد الركراكي؟ شو السر؟ شو السبب في هالتوقيت انك تطلع يا دكتورنا المحترم عشان السبب عدم الجهاز خطا؟ طبعا خطا، هي طبعا فيها محسوبيات، وهي طبعا فيها تشويه لسمعه الكره المغربيه بصراحه، وما توقعنا طبعا هذا التصريح منك يا دكتور، وانت ريال خبره في الجهاز الطبي او الفني كذلك للمنتخب المغربي. ما نحب التصريحات تطلع من مكان تنتقد المدرب او تنتقد المنتخب او تنتقد اللاعبين لاشراك لاعب او حكيمي او سايس او كذا، لا خطا. اعتقد ما توفق الدكتور بصراحه عبد الرزاق هفتي طبعا خصوص هذا التصريح، حدث ضجه في المغرب كله. طبعا الدعم للمغاربه في كاس العالم وكذلك كاس افريقيا.